يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إمام الترمذي رحمه الله بورى حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته، فإن صلحت فقد أفلح وأنجح، وإن فسدت فقد خاب وخسر. رسول عليه الصلاة والسلام بزي بتكبروا حديث من الالو إن أول يمجمروا ما يحاسب به العبد عند باريا يوم القيامة يممرمروا يمتيكوا يمجمروا مرمروا صلاة والو رسول عليه الصلاة والسلام. سولج يموت الموت ويكرم الله جل وعلا في تقوم البتشا راقتون. نعم إن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. قيامة أي كرينو تمتالج الله جل وعلا موتان كسكسل ككسكس باري تيكاتشوال وقفوهم إنهم مسؤولون. يتيكالو يتاقود إلى الله جل وعلا. الله ملون من ناقروا فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. بانتقيتا يهنبن إيان دانداجون انتيكاتشوالن سيسروت كنبروا سرا إلى الله جل وعلا. تلك تنش هنم كتنشهم كتلكم نقر نتيكالن. يمجمروا طياك يقن كتوحيد كتلو صلاتنا. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله كسر وسرا صلاته التيكال مجمريا. فإن صلحت صلاته كتستكاكل بأن أداها صحيحة مسفرت أموالتو سقدوات كهنا فقد أفلح فلاح أغنطوال سكيت تقون أصفال وأنجح. نعم يمفلقون فلاغوت أغنطوال. وإن فسدت صلاة دمو كتب لا شج بأن لم تؤدى كنجراس كان سجدات أو أديت غير صحيحة ويدمو سرطوال مسفرت ساموال بتككلال سجدات أو غير مقبولة ويدمو بونا مانع بونا كالكاي تقبينت ياتاج صلاة نسجدو يزاني فقد خسر. هاي من دان ياتالنو حرمان المثوبة من دان ياتال. وخسر عقوبة ميغنيا الكتات. خاب دموز بميسات بساعات دموز آغنيم وخسر كتات ممتال. سبحان الله يمجمروا صلاتنا يتيك على الأندسو. سبحان الله. إنذي علماء الإسلام الله جل وعلا صلاة يتيكال سيبال أمس تياكي يتيكال. يمجمروا تياكي هل صليت سقدها لو سقركم أمس صلاة وجن فرض. ولتنيا تياكي لمن صليت لمن نسقركم. سوستنيا كيف صليت اندين نسقركم. أردتنيا متى صليت مش نسقركم. أمستنيا أين صليت يد نسقركم. النزي أمست ياكيوش الله جل وعلا يتيكنا النجا. إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته. صدها أنت عبد الله قم بالال إكلي لجتنس يا عبد الله هل صليت أم الصلاة فرد درجة به نبر سجدها جوال سجد جالو كالك الحمد لله ألسجركم كتبالجن لا من ألسجركم يا رب نقدس نقدنا ليش سياسات دقنا يا ونتون الناقرال مواشة اللهم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون እናንተ ያመናችሁ እናንተ ገንዘብ እናንተ ልጆች ዱንያ ባጠቃላይ እንዳያዘናጋችሁ عن ذكر الله ኢማም القرطبي رحمه الله 5 صلوات ከ5 ሶላት ማለት ነው እንዳያዘናጋችሁ ومن يفعل ذلك ልጅ ማሳደግ ዱንያ በማሳደድ ሶላት የተወሰው فأولئك هم الخاسرون يكسروا نزناتهم هل صليت سجدها هل سجدكم قال سجدك والعياذ بالله ود جهنم كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين الله جل وعلا ሁሉም ነፍስ በሰራችው ትያዛለች ይላል አላህ ጀለ ወዐላ ኢላ አስሐብ اليمين የቀን ጓዶች ሲቀር እነሱስ في جنات يتساءلون ጀነት ውስጥ ነው ይጠያየቃሉ عن المجرمين ስለ ወንጀል ስለ ግፈኞች ሙጅሪም አላቸው ታሪኩ ቁጣዕ ሶላት የሌላቸውን ሰዎች ሙጅሪም አላቸው عن المجرمين ما سلككم في سقر سقر تبالو واد في جهنم لا يلا ጉድጓድ ነው እዛ ውስጥ ምን ከተታቸው ሰለከ ማለት ወስሉክ ማለት من سلك طريقا ወደ ውስጥ መግባት ነው سلوك سقر ስለምታቃጥል ነው ሰቀር የተባለው ሰቀረት الشمس ለአረቦች وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 من أسوق سقر جهنم قرقادة من أسوقه شلقه السوء تسكرم أتنها تسكرم سقام تسكرم لواحة متقاتلنش للبشر عليها 19 ملائكة متمدوا بات اللي بدرك ملائكوش إنذا جهنم يقبوا سووش ምንድነው جهنم ከተታችሁ ብለው ሲጠይቁ ምን ይላሉ መልሳቸው قالوا لم نكن من المصلين አንሰግድም ነበር ከሰጋጆች አልነበርንም ነው መልሳቸው ካፊር ነው ማር ነው ሶላት ያልሰገደ ሰው العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر በእኛና በካዲዎች መካከል ያለው ቃል ኪዳን ሶላት ነው ሶላት ከሌለ ዲን የለም لا حظ في الإسلام من لا صلاة له عمر بن الخطاب رضي الله تعالى شعره ጸጉር እንኳን ድርሻ የለውም ያለ ሶላት አላህ ነተገናኘ نعم هل صليت سجدها ነው ጥያቄ سجده ከሆነ አልহামዱሊላህ ሁለተኛ ጥያቄ لمن صليت سجده ከሆነ አልহামዱሊላህ سجده ከሆነ لمن صليت ለማን የሰገድከው ሁለተኛ ጥያቄ ነው ለአላህ ነው የሰገድከው ወይስ ይስሙልኝ ይውልኝ ነው إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا منافقان الله لما تالي يفلقالوا السؤال تالي يتشون ويال وإذا قاموا إلى الصلاة ظهر عصر مغرب صلاة سيقوموا قاموا كسالى سلچت بلون بنشاط يقومون يراءون الناس بزالا يسمولኝ ነው የሚሉት ይውልኝ ነው ለይልንታ ነው ለዛ ነው ማተር የሚሰግዱት ቀና ይሰግዱ ስለማይታዩ ولا يذكرون الله الا قليلا الله አወሱን በብዛት ትንሽ ነው የሚያወሱት አላህን فويل للمصلين سجدوا لكم ويولاچو ويل የሚባል جهنم አለ ለነዛ ሰጋጆች እነማን ናቸው الذين هم عن صلاتهم ساهون صلاتن በትክክል የማይሰግዱ ያዛነፉ ያበላሹ የሚሰግዱ الذين هم يراءون يسمون የሚሉ ለአላህ ሰግደ ከሆነ አልহামዱሊላህ አላህ جل وعلا ይወድሃል يكرمك يا كبرال يسمولين يولين كونه ግን خلاص ስራው ተቀባይነት የለም ስራው ተቀባይነት ውድቅ ነው ايش ለአላህ ሰግደሃል ሶስተኛ ጥያቄ كيف صليت እንዴት ነው ሰገድከው እንደ ጎንበስ ቀና ነው ያልከው ወይስ هل تعلمت صفة الصلاة
النبي عليه الصلاة والسلام يا رسول صلى الله عليه وسلم السجاجة تمرها القائل صلوا كما رأيتموني أصلي إني سجد داياتو سجدوا أسمى صلاة سجدوا ينين صلاة بلوان ويزم بلا سجركو زنبلا كسجرك تقبانا لا نورو شلال الرسول عليه الصلاة والسلام عندك حديث أبي هريرة مسجد لك وجيال وأن سوية متى سجد السلام عليكم وعليك السلام ارجع فصلي فإنك لم تصلي تملس سجرك أنت أوني سجرك صلاة يبالم تقبانا يلوم يا أنت صلاة إذا تملس سجد أونم ارجع فصلي فإنك لم تصلي صوستي عمل الله سوت ما ترش علي والذي بعثك في الحق لا أحسن غير هذا فعلمني كذب لا ما سامر الكلم أستمرني على رسول عليه الصلاة والسلام إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء ثم استقبل القبلة ثم كبر ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن ثم اركع حتى تطمئن راكعا ثم ارفع حتى تعتدل قائما ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم مجرش علي ثم افعل ذلك في صلاتك كلها حديث مسيء صلاته بلولا موجة تقصدان صلاة مقوم ستفلق صدوها سامل هادرق ودك إبلا زور تكبر سويو تك نبر سيارك نبرو طمانين على نبرو رقاب ليس قدر رسول عليه الصلاة والسلام لمن بعد ذمة الرسول عليه الصلاة والسلام إن الرجل ليصلي 60 سنة عند سلسامة لسقد جلال وما تقبل له صلاة لا يقبل التي جلال الله أكبر لعله يتم الركوع ولا يتم السجود ركوع كأمو الله سجود لا أمو الله جلال ويتم السجود ولا يتم الركوع ركوع الناس سجود أسامرم أركان الصلاة واجبات الصلاة شروط الصلاة التمارم حذيفة رضي الله تعالى عنه أن سوية ملكته يسجد على تقبو ركوع الناس سجود أمو الله قال ما صليت أنت تسجد كما هو ولو مت على غير الفطرة التي فطر الله محمدا صلى الله عليه وسلم عليها أنت كنت بتموت بزي هنا بتموت الرسول عليه الصلاة والسلام بتفتر بفطرة وجنه بتموت على الله أكبر انديت ان من سجد هل صليت بالخشوع ليلين يو بخشوع سجد هل ويزم بله قم بس قرابلني وطاهو وهي ثمرة الصلاة يا صلاة وانا وفريو برقات الله انفرت خشوع بخشوع سجد هل نو شيطان تجاوتو بهل ياسر الساه سنت نسجرك من نسجرك من تبالس ساتقنا ايه يقول لا جنم من ملكة نقرنا الله جل وعلا يردان الله يزل سونجي أبزان يوسف بزي نقر الله عثمان بن عاصم يبال صحابة نبر رضي الله تعالى وذا نبيات متانا يا رسول الله إن الشيطان قد حال بيني وبين صلاتي وقراتي شيطان متو بقراتنا بصلاتي مهكل يقارن البنيال يلبسه علي يكلاكل البنيال رسول عليه الصلاة والسلام ذاك شيطان يقال له خنزب شيطان سمو راسه خنزب يبالنانو رسول عليه الصلاة والسلام فإذا أحسسته فتعوذ بالله من إهين ستاقين شيطان متو سوسوسك أعوذ بالله بل كذاب على بقرا صوست تفتف بل الله جل وعلا ياسكد الله الألوز نعم شيطان يتجاوتال الشيطان تلعب على كثير من الناس شيطان بأبزانيو صلاة صلاتاچو تجاوتوال صلاتاچون ያስረሳቸዋል ኢማሙ ምን እንደቀራ ስንት ረካዓ እንደተቀራ እንኳን ያስረሳል ሱብሃንአላህ አንዱ እርሻ ውስጥ ያስደዋል አንዱ ወደ ንግዱ ያስደዋል ሐዲስ አቡ ሁረይራ ላይ ረሱል አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ምን ብሏል اذا نودي للصلاه ادبر الشيطان وله ضراط اذان ሲደረግ اذان ሲሰማ ሸይጣን ፈሱን የፈሳ ይሮጥና ይሄዳል ላይ ሰማ ማለት ነው اذان ልክ እንዳለቀ اقبل ይመጣል حتى اذا ثوب بالصلاه ادبر ኢቃም ሲደረግ እንደገና ትቶ ይሄዳል ልክ ኢቃም ሲያልቅ ይመጣል اقبل ይመጣል ወደ ኢቃም ሲያልቅ ኢቃም ከተደረገ በኋላ ይመጣል حتى يخطر بين المرء ونفسه
نفسي سويونا نفسه مهكل متو يوسوسال اذكر كذا اذكر كذا اذكر كذا اين استوس حتى لا يعلم الرجل كم صلى ست سجد انكو سويو اسكاق درس ياسر السوال شيطان إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا ثلاثة صلاتك الله ماجد يلبن تقوى دان ناغي مترف يلبن ترف دان ناترف سبحان الله حتى إمامه ركعة بجمر ركعة بكنس بالساسات مملسوا سبحان الله ملين كوسو يتفعل كل في فلك يسبحون كلهم براس واجه نقادي نقدوست سراتنيا بسراوست أرصاد درو بأرصاد درستنو صلاة الله الله المستعان إنجدي كلام ملكتنا الرسول عليه الصلاة والسلام أول علم يرفع من الناس الخشوع يوم جمّر كسولية من الناس أوقات خشوعنا عند تلك مسجد تقبل خاشع ونسوات تاقنيم إلال حديث لاينو زاري دمو بطاقل عندي كتما لاي راسو خاشع لا تاقن تجلال له إيه دمو مصيبة قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون فلا جنة قرانيو صلاة لا بخشوعهم مؤمنون دانو فلا جنيو إن زاب صلاة وشاچو لاي وخشوع الله جل الله جل وعلا لأن يوتياك متى صليت مج سجر كبالال الله جل وعلا صلاة صلاة أبجي توبتال قال الله فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا صلاة كتر قاتوا أقوموا صلاة بقزي تقدمت قديتنا لله جل وعلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا أمس صلاة وقت اللو رسول عليه الصلاة والسلام يظهر يا عصر يا مغرب يا عشاء يا فجر وقت أسكمتوال يندانو بقزي تتبقوا مسجد اللبتنا حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين أمسوا صلاة تبابقاتوا سجدوا وقتاتشون مسفرتاتشون ليت بالملكو صلاة الوسطى صلاة العصر وقوموا لله قانتين لله جل وعلا فرتاتشو قوموا سجدوا لله جل وعلا تتبلاتشو نعم ليلن يوانو أين صليت إيه قدي بطاق راساችን مرمربات أين صليت يدني سجركو أبو رمضان بيجي ميسقدو سووች أين صليت وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين صلاتنا قوموا كتر قاچو زكاة نمسطوا باقبابو واركعوا مع الراكعين كاقوم باشوش قاقوم بسو مسجد لاي سبحان الله بيت مسجد يلم وندك هنا عند سوية نبرة أعمى أين بصيرنا أور نبرة الرسول عليه الصلاة والسلام قامتو إنه ودي مسجد ميقوت تنسو يلم بيت النساء فقد لن يعلاجو رسول عليه الصلاة والسلام تشجر يلم بيسك دالو تنش انديدو رسول طرت جبريل متو أدس ملكت هل تسمع النداء أذان تسمع الله حي على الصلاة حي على الفلاة تسمع الله قال نعم قال فأجب أو إيش بلنا إيش تنالوا رسول عليه الصلاة والسلام إن يقن أين لن اقرأ لن اجال لن ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين من سرابت نعم ابن مسعود رضي الله تعالى عنه من الآن من سره أن يلقى الله غدا مسلما الله فيت نجا مسلم ومجنا يتفلق سو فليحافظ على هؤلاء الصلوات الذي صلاته جن تتبابكو يسجد مسفرتاتهم ببيته بجزء بجمع يسجد حيث ينادى بهن حي على الفلاح حي على الصلاة يبالبت هلو بوتا قديت هذه مسجد موتا الله جو بالبت أزام بسمع بت بوتا فإن الله شرع لنبيكم
صلى الله عليه وسلم سنن الهدى الله لملك تنيا ولنبياتشو كنا من قد دنقو الله جوال وإنهن من سنن الهدى مسجد متو مسجد كمسلموج ما قم بس كنا جان ولو أنكم صليتم في بيوتكم إن أنتكم بيتاتشو بالسجدو كما يصلي هذا المتخلف إن سيتوج بيت إن منافقوج بيت إن بيسجد بيت بالسجدوكم لا تركتم سنة نبيكم ينانت النبي سنة خالف الله تتواللاجو ولو تركتم سنة نبيكم يا نبياتكم سنة دمو كتواجو لا ضللتم تتمالاجو كذا بوال عند سو كبيت وضو أدرقو أسامرو كهده ياندان ورمجا ونجل اندم ياسرز ياندان ورمجا حسنان اندم يجمر ياندان ورمجا درجة اندم يجمر تناقرو كذا بوال عند مسعود من آله ولقد رأيتنا برقت نبر بصحابه زمن ما تخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق كجماعة صلاة ودهالة قرطو بيت مسجد يلم ودهالة مكار يلم يفاي واتقهاد واتق منافق ورنج ولقد كان الرجل يؤتى بها يهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف الله أكبر سوية تامونكوا بولد سوية تشكم الصف ولا يقوم تنبرنا صحابة رضي الله تعالى عنه سبحان الله رسول عليه الصلاة والسلام من سمع النداء فلم يأتيه فلا صلاة له إلا من عذر أذان سمتو مسجد متو يلسجد يسو صلاة اللهم عذر شرعي شريعوي مكينات كان اللونجي نعم إبراهيم النخعي رحمه الله تابعي تلق تابعين من الآن كفى علما على النفاق أن يكون الرجل جار المسجد فلا يرى فيه فتح الباري لا حافظ بن رجب رحمه الله تقسوال بوقت منافق لمهن سويه لما تاوكب بكينا كفى علما على النفاق أن يكون الرجل جار المسجد فلا يرى فيه مسجد قربتنا مسجد على متاته جماعة على مسجد لمنافق الناس ملكته بكينا الله الله أدرى بابا نصيحة رسول عليه الصلاة والسلام لموتوا الصلاة وما ملكت أيمانكم يا رسول عليه الصلاة والسلام نزازين صلاة عمود الدين يدين مسوسونه سبحان الله صلاة الأدراء هي نصيحة ولقد نصحتك إن قبلت نصيحتي والنصح أغلى مما يباع ويوحب نصيحة كمشت بلدنا نصيحة الدين النصيحة أذان بابا الله جل وعلا خاتماتنا بجل سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك